هي جبنا لكم لوتوس. اسألوا على ارخص سندويشة عندهم. قهوة عربية. عربية والله ولا على الشوارع. الله قال يسلمك يا أنا رب. مالي شغل بالسوق، بس مريت أشوفك. ما شاء الله. ويوم ما أشوفك ما بدي عيوني. الله يبارك لك يا عيوني. رب، الله يبارك لك. يا يا سلام. عيوني. السلام عليكم يا جماعة، يسعد لي صباحكم وكل أوقاتكم. اليوم يا جماعة أخذتكم بجولة، مو جولة، تحدي، تحدي مو طبيعي. يعني تحدي اليوم إنه شو بحسن أعمل ب5000 ليرة سورية. تخيلين أنتم؟ فبعرف المبلغ صغير كتير، بس حلو التحدي، بدي أحاول أشوف شو بحسن أعمل. هون بلشنا بدخلة الإمارية، فبدنا نروح نشوف هذا سوق الأكل، سوق الشارع الأكل يعني. بدنا نشوف شو بنحسن نعمل هون، شو بنحسن نشتري ب5000. هل بنحسن نشتري؟ أنت شبعان ولا بدك تفطر أول؟ والله ما بدي. الصراحة أنا فطران، فيعني نشوف شو عزيمة بفطر. عزيمة؟ ماشي تكرم. بدك يعني في قرنة؟ ناكل. في قرنة؟ ناكل، ناكل. طيب أمرك، شرف لك. إيه، إيه، السلام عليكم. قديش الكاسة؟ 10. وهي الست مطي؟ والكيس؟ ما في شيء ب5. شرف. كله بعشرات يا جماعة، ما في شيء ب5. شو بدك تشرب شيء بارد أول شيء؟ يلا. بدك تفطر أول؟ لا. ما حسنا؟ لا. أنا والله فطران وطالع. بدك تاكل نضوي يعني. أول شيء بدنا نشرب هيك شيء مشروب بارد، نشوف نحسن نشتري 5000 مشروب بارد. وأخيرا لقينا هي 10 منها ما ضمن التحدي، وهي 8 كمان ما ضمن التحدي، ال5. هي 5 ضمن التحدي. هي 3 كمان، يعني فيك تشتري أقل من 5. ما شاء الله. يا جماعة، أحلى كاسة ليمون، صح ولا لا؟ فوت على الحارة ناكلها. 5000 ليرة بس، متخيلين انتو؟ 5000 كلها. ف صرنا نشتري إن شاء الله 5. صرنا نشتري. ها؟ أحلى شيء القرآن هنيك. شلون؟ دوق دوق دوق. نعم. يعني بيقولوا المتابعين إنه رخيصة بركي مو طيبة. لا طيبة. طيبة، والله طيبة. صح 5 ورخيصة يعني، بس طيبة. يا جماعة المعاناة إنه ما شاء الله كثير كبيرة وما كانت تخلص. شو ريان؟ شو الوضع عندك؟ اختام الفيديو ونعمل جزء ثاني. يا جماعة الهدف من الفكرة اللي عاملينها نحن إنه أرجيكم شو بتحسنوا تقدروا تعملوا ب5000 وتنبسطوا، يعني بشغلات مو مبالغ عالية وغالية مثل ما تنبسط العالم. والله هو على فكرة التمشاية بهالحارات تنبسط، صح ولا لا؟ ايه والله. والله يا جماعة حارات الشام تمشاية فيها من دون خصوصا إذا ما تشتري شيء بتنبسط. هلا شوفوا 20، 18، ثلاث خمسات. ما يعني ما بحسن الصراحة، 55، هدول 2 بحسن جيبه. طب حاول شوي. جبت لي واحد صفر. تعال تعال تعال، قلت لك 1-0. اي والله. السلام عليكم. شو سعر الكازوز؟ 5. حلو، والمي؟ أي صغيرة كبيرة؟ صغيرة. 5. بحسن اشتري كازوز وبحسن اشتري مي، سلم ايديك. بحسن اشتري مي وبحسن اشتري كازوز، هلا شربنا يعني، هلا شربنا. الله يستر تفضل. قديش الكاسة هون؟ ما عم بحسن اقرب عليهم. والجوفا؟ صحن ب 12. سلم ايديك يا رب، ما عم نحسن يا معلم. خارج التحدي هدول، بدنا شيء بسيط نحن يعني هيك دروشان. ما عم نحسن نشتري شيء من هنا. 30000. هذول ما بتحسن تشوفهم حتى. طباعة سوق. في 7000. في 7000. تشتري هيك شغلات صغيرة. ما بعرف نحسن. جمع لك. قديش هي؟ 10. أو حلو، فينا نشتري وحدة ب5. حلو. هاي 5. يا سلام. تاخذ؟ اعطيني وحدة زكاتك 5. هي 5000 يا جماعة. شوفوا يا جماعة، والله حسنا نشتري هي الشغلة الصغيرة ب5000 ليرة بس. شلون ريان؟ هيك افتح طعمينا. شو بدك جبنا معنا احنا عملنا. ايه هذا والله بتعرفني. شوفوا يا جماعة والله بتحسنوا تفطروا، بس نحن يعني أنا ما بحسن صراحة. 5 5 5 5 فينا. سندويش فلافل صغيرة ببقى كولا أو عير. 5000؟ عرض. فطور صباحي، خبز، كل شيء. لك هي سندويش فلافل مع كولا. هيك قد خرطوشة. بس يعني المهم تحسن تاكل 5000. لفت انتباهي. الله يزيد فضلك. السلام عليكم. شيء لفت انتباهي أنا. شو هو؟ مخلل عوجة. خلى العوجة وينه؟ وينكم؟ اي والله خلى العوجة يا جماعة، ما شاء الله، الله يبارك لك. نسأل على الأقل أصغر شيء. السلام عليكم. أرخص خاتم قديش عنده؟ 20. أرخص شيء 20. ما بنحسب، كله بخارج تحدي، كله خارج تحدي. إذا أرخص خاتم ب 20000 شو بدنا نعمل بحالنا؟ هيك اكسسوارات تبدأ ب 10000. فيك تشتري، فيك. انت كمان خليني ببالك يعني اذا في مجال. يا سلام، شو هذا؟ ولي هذا بيروح شيء اسمه روح اسنان. مارشميلو. بس انا حبيت الفطراية. شو فطاير؟ فطر هي. هاي قديش مكلفتهم صاية يا ترى؟ لو احنا بحارة من حارات الشام قديمة ما شاء الله، يعني مجرد انك تجي تجيب اكلاتك وتجي لهون بتروق. اذا واحد بده يجي يفطر تنور مع اكل كمان 5 ما بيحسن الصراحة، بس في شيء 15 10 12 خارج التحدي صح. سريع. شو بدك تشتري لنا؟ مسبحة يمكن بجيب لك. ما بتجيب مسبحة. شو سعر المساء؟ 15 خارج التحدي والله، الله يجزيك الخير. احسن تشتري اكلات طيبة، كيس شيبسي. بس انك تشتري مسبحات، تشتري شيء هيك صمديات 5000 صعب. والله شوف اذا بتنزل ما معك مصاري بتروح والله. اسألوا على ارخص سندويشة عنده. السلام عليكم. ارخص سندويشة صاج شو سعرها؟ والله لسه ما بلشنا. بس انه قديش عم تبيع ارخص وحده؟ 8 10. تمام، خارج التحدي. شو القرا؟ بس الكيس اغلى من 5. كيس اغلى من 5. تشتري بندورايه او فلافل او هيك؟ شو؟ ليش ناخذ بندورة ناكلها على الطريق؟ ايه. لا رشا. هيك هون الصور. يا الله ريان ارحمني. هدول كوريين. تحسن تبورد بهي. تمسك لك دنيا درجة الحرارة والله الصبح كان عم تنزل مطر يا جماعة، حسبت حساب انه برد في نسمة. هلا الصلاة على النبي اجت الشمس وال درجة الحرارة أكثر من 30. لا ما له حاط ساعة. أكيد طاقية عم تحسن تشتري ب 5000. فيك تقيسها ب 5000. لك المشكلة العالم ممكن ما عارفانة قديش 5000 تعادل عنا يا جماعة. ال 5000 بتعادل عنا أقل من نص دولار، يعني اليوم الدولار 12000 يمكن أو 11800، ما بعرف قديش بالضبط، يعني شيء 40 سنت، فأقل من نص دولار، يعني مو شيء أنت عم تاخذ أبدا، يعني مبلغ كثير صغير. رغم هيك بتحسن تشتري فيه شغلات. ايه. بتختلف الاسعار هون، السوق شعبية. يا ترى لعبه لعبه بنحسن نشتري لعبه؟ هذا بنحسن نشتري هذا زبالة المصاري. لا شباب اغلى منه. شو ارخص لعبه عندها؟ ارخص لعبه سبايدر مان ب 10000. الجرابات قد ايه؟ كمان ب 10. يعني اكل 10 2 15. الله يجبر يا رب، سلم ايديك. شوف هاي صارت 10 و2 و15، يعني 7000، يعني قصر علينا 2000 ليرة، 7.5 هيك شيء يعني. ما فينا نطلع شوي عن التحدي؟ اي هذا شو ممكن تطلع عن التحدي، بس شو بدك تاخذ؟ شو هذا البخور. وصلنا على النوفرة يا جماعة. قهوة انه فينا اشتري قهوة ب 5000 ولا بيقلعونا منها؟ انا بظن بيقلعونا منها. يمكن ما عاد بدنا نفوت حياتنا بعدين. قهوة عربية. عربية والله ولا على الشوارع. الله قال يسلمك. أنا مالي شغل بالسوق، بس مريت أشوفك. ما شاء الله. ويوم ما أشوفك ما بدي عيوني. الله يبارك لك يا رب، الله يبارك لك. يا سلام، شو هالقهوة يا خال. يا سلام. شكرا. عشت عشت والله على الشوارع. يا سلام. الله يقويك. شلون القهوة؟ طيبة؟ طيبة طيبة طيبة. هلا هو ما بيشرب قهوة فما بيأثر. ماشي. قهوة هون القمرية. ايه. ما يجونا الا الاكابر الاكابر. الله يقويك. والله غير الاكابر الاكابر. يا سلام. يعني هون النوفرة. نوفرة، ايه هي معروفة قهوة النوفرة. معروفة يعني. ايه. هذا باب الجامع. باب الجامع الاموي. تمام. ايوه الحمد تمام لله. الحمد لله، الله يرزقك يا رب. الله يخليك. الله يرزقك. هلا. طيب القهوة ما شايفين يا جماعة، اهل القمرية يوقفوك تشرب تاكل، يعني شو بدك فيه؟ شلون؟ ما شاء الله الاجواء كثير حلوة. رسمة بيت العربي انت. هون بيت معتز. ايه، فهذا هو اجواء القمرية يا جماعة. القمرية الكروسانة بس ب7، فطلعنا برات التحدي. شو رأيك؟ نجيبها هسه. يلا ب7 خلينا نطلع برات التحدي ب2000 ليرة. يا جماعة هي جبنا لكم لوتوس، معروك اللوتوس من عند كروسان القمرية. يا جماعة طلع هي حقها بس 6000، يعني طلعنا على التحدي قديش؟ ب1000 ليرة. يعني ماشي الحال وكبيرة. يا جماعة طلع حقها 6000 ليرة، لندوق انه اذا حقها 6000 ليرة معقولة تطلع مو طيبة؟ بسم الله. والله طيبة، بالعكس اللوتس كثير طيب من عند كروسان القمرية، تعالوا جربوه. بالعكس شو حقها 6000؟ طلعنا على التحدي ب1000 ليرة بس روقت تنبسط يعني حرفيا. شمس والمطر، ما بعرف الصبح كان مطر وهلا شمس، ف الجو عم يتقلب. شهر كوكتيل. 4 هذا. ايه. يلا. صح تأمأمنا، بس كثير طيبة. طيبة ما؟ والله طيبة يا جماعة. اللوتس بالذات عنده. اللوتس ولا اللوتوس؟ نفس الشيء. يا جماعة ابدا مو سهل انك تدور شيء ب 5000 تشتري، يعني شايف 8، 12، 19، عشرات. الامر جدا كان صعب انك تلاقي شيء ب 5000 ليرة، بس الحمد لله لقينا شغلات كثير واكلنا، وفي وحدة بس زايدة 1000 ليرة، يعني تقريبا نص دولار. يا جماعة بالنص حارات الشام، حارات الذكريات مثل ما بيقول ريان. بنختم لكم فيديو اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. لا تنسوا ال like على الفيديو اذا عجبكم الفيديو مشان نكمل، والاشتراك بالقناة يعني معهم، يعني هن زر نح زر، عرفتوا شلون؟ فاشتركوا بالقناة و like مشان نصوركم. ممكن نكفي بهالسلسله، يعني مقترح علي ريان انه ال10000، بعدين مثلا ممكن ال1000، صارت صعب كثير، صعب ال1000 صح ولا لا؟ ايه، فاذا عجبتكم السلسلة يا جماعة ما تنسوا هيك تعطوا لنا بالتعليقات شو الشيء الحلو فيها وشو الشيء المو حلو. وبس لا تنسوا حساباتي تحت بالوصف، انستغرام، فيس، عم نزلكم كثير شغلات كثير حلوة، ريلات وستوريات. اشوفكم فيديو اخر، سلام.